سلام سلام سلام، نهار جديد كيعني vlog جديد. اليوم عاوتاني من داخل l'atelier ديالي غنشارك معكم واحد les patronages خديت. خليكم مع la vidéo وتبعوا مجموعين. المهم هادو هما les patronages اللي خديت، فيهم patronage ديال السروال، patronage de base وال patronage ديال الكمام. هذا هو ال patronage ديال السروال، فيه كاع les tailles اللي غتحتاجيهم اساسيين. فيه غنوريكم هانتوما، فيه ال XL وفيه ال S وفيه حتى ال M وفيه L وفيه حتى 3 XL، فيه حتى زعما حتى 2 XL. هذا هو ال patronage ديال السروال. من بعد راه كيجي صراحة de bonne qualité، زعما ما عندي ما نقول عليه، راه vraiment صراحة زوين. اللي غتحتاجيه. عندنا ال patronage de base. هاد ال patronage de base حتى هو كيجي في les tailles المهمين، فيه ال S وفيه ال M، وكيجي صراحة بعبارات يعني في القياس، ماشي عبارات يعني اللي ما غاديش تستعمليهم. وفيه L ومن طبيعة الحال فيه حتى ال XL وفيه 2 XL وفيه حتى 3 XL، على قبل اللي بغيتي تخيطي شي حاجة عريضة بحال كيمينو، بحال عبايات اللي كيكونوا بصح نيت عراض فراشه، داكشي كلشي كيبغي 3 XL فيهم. ومن بعد ال patronage de base ديال الكمام، هذا بدا راه مسكيبي عليهم، ولكن هذا غادي نديرو واحد l'ensemble زوين اللي غادي يكون متوفر في la page انستغرام ديالنا. وعندنا عاوتاني patronage de base ديال الكمام. الكمام عاوتاني فيه L، فيه ال S، فيه ال M، فيه ال XL وفيه 2 XL وفيه 3 XL. هاد les tailles كاملين مهمين وكاملين غتحتاجيهم. ومن طبيعة الحال عندنا حتى les cols، عندنا col officier، col chemise، col chemise ملاصق، ال col tailleur، وحتى ال col officier عادي ما ملاصقش. راه كيجيو فواحد ال qualité زوينة، qualité قاصحة اللي غادي تصبر معاك، خاصك غير تعرفي كيفاش تحافظي عليهم. المهم دابا غادي نمشيو غادي نديرو نجربو العبارات ديال ال patronage de base. هذا كنت صاوبته بوحديتي، جربت نصاوبو. هنا عندي الخط ديال الصدر، هنايا تركيز، ودخلت بواحد 2 سنتيم باش تجيني التقويصه مقاده، وهنايا عاوتاني ديك 20 سنتيم ديال الخصر، ودخلت ثاني ب2 سنتيم باش يجيني ال évasé زوين وما يجينيش الخياطة هابطة وخايبه. المهم دابا غادي نمشيو مجموعين نجربوا ال patron ديالنا اللي خدينا. هنا خديت taille S مع واحد العبار ديال واحد البنيته كانت عطاتولي، بغيت نخدم ليها واحد l'ensemble. نبداو اول حاجة نشوفوا واش هاد العبارات مطابقين مع la taille S. المهم نبداو اول حاجة كنعبروا الكتاف، عاد التركيز، عاد الخصر، عاد الحوض. المهم هي تقريبا في الكتاف عندها واحد 40. غادي نخدمهم ليها ان شاء الله بعد هاد الموطع. غادي نخدمو بهاد الثوب، غنخدم ليها صايه بالفوقاني ديالها. الكتاف عندها 40، يعني على جوج هي 20. يعني دابا هنايا خاصني نلقى 20 حتى 22 23 في العبار اللي خاصني نلقى. هانتوما لقيت 22، يعني 20 وزايده 2 سنتيم ديال الخياطة، ويمكن لك انت تزيدي سنتيم اخر الا بغيتي، في حالة يعني خطأ في الخياطة ولا شي حاجة هكا تلقاي راسك، تلقاي ما ديباني راسك. ثاني حاجة غادي نعبرو الصدر. الصدر عندها واحد 24 بحال هكاك تقريبا حتى 25. عاوتاني غادي نعبروه هنايا في ال patron ديالنا. شحال لقينا؟ لقينا واحد 26، يعني يعطيك 24 وزيد انا واحد 2 سنتيم ديال الخياطة. لحد الان كلشي غادي مزيان. المهم غتبقاي كتقارني ما بين العبارات اللي خديتي على la cliente ديالك وما بين هنايا. المهم ندخلو دابا نشوفو الطول ديال من الفوق حتى لتحت. okay. هي كانت قالت لي بلي بغيت 59 في القميجه، الطول ديال القميجه قداش غادي تكون. غادي نجيو هنا غادي نعبرو فين غادي نلقاو 59 في هاد ال patron ديال هاد البنت اللي صيفطاتو ليا par commande. لقيناه في جهة الحوض، يعني راه هي مطراسيه لك déjà خطوطه المهمين. لقينا 59 في البلاصة ديال الحوض، يعني لحد الان عاوتاني راه لقينا العبارات وهما هادوك زوينين ومضبوطين بزاف بزاف. من هنايا نقدروا نقولوا بلي هاد ال patron بلي راه de bonne qualité. اجي دابا نرتبوه ensemble en même temps على ال qualité ديالو. المهم عندي هاد ثلاثة العلاقات هما اللي غنرتب فيهم les patrons ديالي باش نحافظ عليهم انهم ما يتكمشوش، حيت ضروري خصهم يبقاو مسرحين. الا كمشتيهم ولا بقيتي كطويهم بزاف ديال الطويات، واخا هما جاو مطويين بقيتي كطويهم بزاف ديال الطويات فراه غادي يتقطعوا. كنعلقهم انا في الحيط. By the way دايرة هاد ثلاثة العلاقات راه كيداروا في الكوزينة mais انا دايرهم في البيت. المهم خليكم على فيديو كنرتبو، اجيو حنايا ندويو على ال qualité ديالهم. المهم راه عجبتني ال qualité ديالهم بزاف، وصراحة كنشوفهم انهم غادي يقدروا يصبروا واحد المدة اللي كبيره، ومقارنة الثمن باش داير هاد البنت مع الاثمنه الاخرين راه مناسب بزاف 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 ياك. العلاقات راه داز كل واحد فيه patronage، واحد الكمام وواحد ال patronage de base العادي وواحد ديال السروال. و les cols غادي نحطهم غير تما فوق الماكينة حيت ما عندهمش فين يمشيو وصافي. بالنسبة لل prix ديالهم كيبقاو ال pack كامل يعني بثلاثة و les cols كيجيو gratuits comme cadeau راه 380 درهم و la livraison gratuite. راه صراحة ثمن مناسب بزاف. الا بغيتي تاخدي حاجة وحده من هادو راه يمكن لك، mais راه غادي تطلع عليك غالية. هي جامعه لك pack فيه كلشي تقريبا، راه ال patronage de base كيدير شي 4000 ريال ولا 5000 الا بغيتي تاخديه بوحدو. الا خديتيه هكا كامل راه كيكون زوين. ما علينا اختي. المهم هكا كيفاش كيكونوا في مرتبين وكيعطيو صراحة واحد ال vue. انا بالنسبة لي كيعطيو واحد المنظر زوين. وما ننساش ال patronage de base ديالي حتى هو خصني نعلقو، حتى هو خصني نعلقو اختي. المهم هكا نكون ساليت الستاف ديال les patrons ديالي وخليوهم هكا مرتبين. كنصحكم خليوهم هكا مرتبين، وتا les cols غادي نخليهم هنايا. المهم هادشي البنات راه غادي نعاود نقولها بلي صدق فواحد ال qualité واعرة واعره، ما عندي ما نقول، هادشي الصراحة مزيون. المهم تقريبا هكا نقدروا نقولوا بلي راه سالينا الفيديو ديالنا. الفيديو ديال اليوم كنا كندويو غير على ال patronage. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نخدموا فيها واحد الموديل اللي قلت لكم ديال ديك البنيته، وغنحاول نستعمل شي col من هاد الكولات، الا ما كانش بلاش نقدر ندير شي حاجة غير simple. المهم الفيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون فيديو ديال فصاله وخياطه وتصميم في نفس الوقت. ان شاء الله غدا نتلاقى في vlog جديد ونهار جديد. سلامه. ما تنسايش تخلي معاك واحد ال follow زوينة وواحد ال commentaire زوين. Bye bye.